لا داعي يعني باش نسمي لكم التسميات الغريبة للأنواع الأبقار. يعني هي التسميات نتاعها حسب الجهات الجغرافية اللي تعيش فيها، وفما يعني نوعيات مختلفة ومتنوعة، لكن اللي يهمنا هو على الأقل طريقة التربية نتاعها، تربية الأبقار هذه والتنشئة نتاعها، حتى أنها في الآخر يعني إما أنها تكون موجهة لإنتاج الحليب وإلا أنها تكون موجهة لإنتاج اللحوم. وهذه النوعية اللي احنا بحذاها توا موجهة أساسا لإنتاج اللحوم. فما الشكل هذايا، النوع هذايا تورناتا 105 كيلوغرام. هذه الشركة بتاع اللحوم الفرنسوية اسمها شارع، تعتمد على تنشيط الأطفال، تاخذ الأطفال ومعاهم مرافق سواء كان الأم ولا الأب ولا الأخت ولا الأخ، وياخذوا لهم مقطع متاع فيديو مصور ويبعثوه لهم عن طريق الإيميل. عن طريق الإيميل بالطبيعة. يعني مكسب الشركة يقول قائل منين؟ من حصولها على العناوين الإلكترونية، وبفضل العناوين الإلكترونية يعني تكتسح مجال متاع الإشهار التجاري للشركة. En France s'est développée à partir des années 60, notamment à partir d'importations de sang d'Amérique du Nord pour améliorer les anciennes vaches de race frison pinoire originaires d'Europe. Il y a en France aujourd'hui un peu plus de 2,5 millions de vaches, dont 1,7 million contrôlées dans la base de sélection Primolstein. La production moyenne de ces animaux est d'environ 9025 kg de lait par an, la race Primolstein. Voici maintenant Forêt, représentant la Fourment du Léon. S'il est en furie, lui, t'es bon. C'est clair. J'ai pas l'appareil. Attention. Allô, كما قاعدين نشوفوا توا يعني وصلنا المشوار الاخير المحطه اللي صورناها لكم، وهي كما تشوفوا من قلب الحدث وسط المعرض الفلاحي اللي هو في بعد الإحساء في مدينه باريس. حبينا نصور لكم شويه يعني الصبغه الاقتصاديه وخاصه التاكيد على الجانب الفلاحي في فرنسا، وصورنا لكم شويه من جانب فرحه الحياه هنا الشعب الفرنسي يحب فرحه الحياه. دورنا شويه الجانب هذايا وركزنا عليه حتى ان شاء الله يا رب في تونس حتى احنا زاده نوصلوا باش ننظموا معارض من النوع هذايا، نوصلوا يعني نحققوا فرحه الحياه. كانت هديه اطلاله من الامين صفحه عيون على تونس. الى اللقاء. احنا دخلنا رواق الاختصاصات، يعني المأكولات يعني حسب البلدان، وبالحق
حد الآن ما عثرناش على رواق اللي يمثل الفلاحة التونسية ولا المأكولات التونسية للأسف. زلنا في رحلة البحث على الرواق اللي تعرض فيه تونس، يعني الفلاحة التونسية ولا التغذية التونسية ولا المأكولات التونسية ولا الاختصاصات التونسية. ما عثرناش للأسف على الرواق نتاع تونس، عثرنا على رواق الجزائر، عثرنا على رواق مالي، على رواق الكوت ديفوار، على السنغال، على المغرب، لكن إلى حد الآن الكاميرون زاد لا أثر لمعروضات تونس. يا ناري عليك يا تونس ويا محمد بن سالم ولا محمد بن سالم وزير الفلاحة. عندي لكم خبر سار أخيرا وقع العثور بكثير من الصعوبة على رواق تونس اللي تعرض فيه البلاد التونسية. هنا باش نزوروه باش نكتشفوا تفاصيل المعروضات. مرحبا بكم من جديد على صفحة عيون على تونس. بعد صعوبة كبيرة عثرنا أخيرا على ما يمثل المنتوج التونسي، الفلاحة التونسية ولا الصناعة التونسية خاصة تقليدية. أخيرا عثرنا عليها، ربما لأنه موجود يعني ستوند جاي في الوسط وما ثماش العلم ماهوش محطوط معناه اون ريليف ولا اون فالور، لكن على كل حال فرحنا لقينا ستوند نتاع خونا التونسي. خويا مرحبا بك. مرحبا بك حاج. كانت تقدم نفسك للأصدقاء الصفحة اللي هي صفحة عيون على تونس وتقدم لنا المنتوج نتاعك، وربما باش نسألوك سؤال ما نسيتش تجاوبنا في الأخر، هل أن حضورك هنا هو يمثل أنت كشخص كتونسي بمجهودك الخاص وإلا ثم يعني مساهمة من وزارة الفلاحة؟ يعني نحبوا نفهموا هل أن وزارة الفلاحة شاركت معاك بالمقدور هذايا بالمجهود نتاعك وإلا راهو مجهود فردي لا أكثر ولا أقل تمثل نفسك كتونسي وكحرفي تونسي؟ أنا اسمي كريم العبيدي، أصيل ولاية نابل، نجيب في لوح الزيتون من تونس اللي مصنوع في صفاقس وفي سيدي بوزيد وفي سوسة في الساحل وفي الجنوب بصفة عامة. لوح الزيتون اللي يعملوا به المغارف، نقولوا احنا القصاع عندنا احنا نتاع الكسكسي، كل شيء ما يتبع الكوجينة يتصنع باليد ويحبوه برشا هنا في فرنسا، محبوب في فرنسا وفي أوروبا بصفة عامة، خاطر عندهم منه موجودة ما غالي برشا يبيعوا فيه غالي. بالنسبة لي أنا جيت بمجهود فردي، ما عندي حتى دعم من الدولة. معناها الدليل اللي ما لقيته كان أنا تونسي في المعرض هذا، فماش تونسي آخرين. جيت جبت السلعة من تونس وكريتها هنا يعني سامحني، انت قاطن في الخارج ولا تعيش في تونس؟ لا انا نعيش في تونس. أنا يعني بمجهودك الفردي من ناحيه السفر ومن ناحيه الاقامه ومن ناحيه العرض وكراء مكان العرض ومن ناحيه كل شيء، حتى علم تونس وصيت شكون جابولي من هنا من باريس خاطر ما لقيت منين ناخذه. يعني أنا هنا نسمح لنفسي كأدمين نتاع صفحة عيون على تونس، وسؤال للسيد وزير الفلاحة محمد بن سالم، أين أنتم كوزارة فلاحة باش تدعموا الناس الحرفيين اللي يمثلوا الوطن، اللي يمثلوا تونس وما يسمى بتونس بعد 14 جانفي؟ للأسف أنه نلقوا كان ستوند واحد، لكن السيد عامل مجهوده يعني بارك الله فيه. فماش تحبش توجه بكلمة أخيرة سواء كان للناس اللي باش تفرج فيك في الفيديو وإلا وخيانة توانسة في الوطن العزيز تونس؟ والله نوجه لهم ان شاء الله تحسن امور تونس ان شاء الله، ونورمالمون يعاونونا معنا في الوضع هذا اللي فيه البلاد، الاقتصاد طايح فيه في البلاد، يعاونونا شويه على الاقل، يدعمونا شويه باش تتشجع العباد واللي تجيب
الحكايات، خاطر احنا في تونس ما عندناش كان ملوح الزيتون، عندنا الفخار، عندنا تمر، عندنا برشا حاجات في تونس، عندنا الزربيه، عندنا ماذا بينا كان الدوله تنجمش تشجعنا شويه باش نجموا ناخذوا على ساقينا وتقدم زياده البلاد شويه. شكرا يا اخويا، يعطيك الصحة. كنتم من قلب الحدث، من وسط المعرض العالمي الفلاحي في مدينة باريس. شكرا لكم، كنتم مع صفحة عيون على تونس.